إذا شعرت بالرجفة، الحمى، نزلة البرد، سعال، الكحة، آلام في الرأس، عليك بهذه الوصفة التي تقوي المناعة. وانتصري على الفيروس واشربي هذا المشروب يوميا، وانظري كيف ستصلح صدرك بإذن الله تعالى. صالحة للكبار والصغار، تنفع كذلك حتى في حالات الربو، وتنفع لمن يعانون من مشكل الالتهابات وضعف المناعة. تنفع بالنسبة لمرضى القولون والأكثر من ذلك. هذه الوصفة جد فعالة كذلك لمن يعانون من مشكل التهابات الحلق. هيا بنا نتعرف على المقادير وطريقة التحضير. مكونات سهلة وبسيطة لكن جد مفيدة خاصة لأطفالكم، تحميهم من نزلات البرد وتخلصك من آلام العظام والمفاصل الناتجة عن الفيروسات وعن التعب والإجهاد والإرهاق. هيا بنا. أول مكون هنا كما تشاهدون معي، سأحتاج إلى مكون فوائده عديدة وكثيرة، وأكيد لا نستعمله للأسف الشديد كثيرا رغم أهميته، خاصة بالنسبة للقولون. وعلى فكرة الوصفة صالحة حتى لمرضى السكري. يساعد على تحسين الهضم وتخليص الجسم من الغازات، وذلك لغناه بالألياف، غني كذلك بزيوت عطرية تساعد على استرخاء المعدة، وتساعد على هضم الطعام وانتقاله للقناة الهضمية بسرعة. وأكثر ما يميز البسباس أو الشمار، كما البسباس الذي نستخرج منه نبتة الشمار، أنه غني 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 بالأستروجين، الشيء الذي يساعد كثيرا السيدات في الحفاظ على هرموناتهم. كذلك يحافظ على صحة العظام، فهو يحتوي على الفوسفات والكالسيوم المهمين لبناء العظام، والمنغنيز لتهدئة الأعصاب، والمنغنيزيوم الذي يساعد في تكوين العظام. هنايا كيف ما تشوفوا معايا سأحتاج، لا ننسى أنه ينفع كذلك حتى في علاج أو للحفاظ على صحة القلب. غني بالفيتامين سي، ويحمي من السرطانات نتيجة احتوائه على السيلينيوم. وهنا دائما أتكلم معكم وأقول لكم لا تسرقوا جسمكم حتى يصيبه السرطان، وكذلك يبدأ مشكل في خلايا الجسم. حاولوا أن تحموا أنفسكم مسبقا. يعزز البصل المناعة بشكل كبير، ويحفز إنتاج الخلايا المناعية، مما يحسن من عمل الجهاز المناعي. لا ننسى أنه يقلل من الالتهابات، ويزيد من امتصاص الحديد نظرا لغنى بمكونات تساعد أو تحمي الوجه والبشرة من التجاعيد. لا يجب استعمال الوصفات داخليا فقط، إنما نستعملها كذلك خارجيا، ليس خارجيا فقط إنما داخليا لتنظيف الجسم من السموم. بعد ذلك سنقوم بإضافة مكونات أخرى. القليل من الملح، فص من الثوم، وأضيف كذلك مكون آخر يخفض مستويات السكر في الدم، ويعزز صحة القلب والشرايين، ويساعد في علاج الصداع، إنه الزنجبيل أو سكينجبير. 4 ملعقة، كمية كافية لتقليل كذلك الآلام المصاحبة للدورة الشهرية وتخفيف التمط. والوصفة
ليست صالحة فقط للنساء إنما حتى لمرضى الروماتيزم، آلام المفاصل، ومن يشعرون بمشكل البرودة القديمة. القليل من الإبزار، ولا ننسى كذلك أن الزنجبيل أو سكينجبير مكافح للحمى ويقلل من الدهنيات المتراكمة على الكبد. سأضيف كذلك القليل من الكركم أو الخرقوم وأقوم بعملية الخلط. أضع الكل فوق النار، وهنا سأحتاج إلى تغيير الكاسرول أو الكاسرونة. بالنسبة لهاد العبيتي كزوينة وواعرة، في الوقت اللي تكونوا غادي توجدوا الكيك أو لا توجدوا كذلك أي وصفة، لأنه تيبقاو مسدودين. أكيد من وراء ما غلا ليا الخليط فوق النار قمت بالطحن ديالو، ولكن في المرحلة الأخيرة ضفت القليل من الزعفران اللي عارفين الفوائد ديالو على الجسم. سأحتاج إناء نصبو فيه. بالنسبة لهاد الخليط أو لهاد الشوربة أو لهاد المشروب يؤخذ منه كوب في المساء. من الأفضل يكون دافئ، ولا من الأفضل أننا منشربوش من وراه الماء، وضروري ما يكون دافئ. الوصفة صالحة حتى بالنسبة للوليدات اللي عندهم 8 أشهر، ممكن أننا نستعملوها لهم كصبة أو لا كحساء، وكذلك كعلاج بالنسبة للبرد. ما تبقاوش تقولوا لي ما كاينينش وصفات بالنسبة للوليدات الصغار. كيف ذكرنا بزاف ديال الفوائد، من بينهم تقوية المناعة ليهم بشكل عجيب وغريب، والأكثر من هذا راه كتصحح لهم حتى العظام باش هكا وليداتكم يخرجوا طوالين. الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال قصر القامة نتمنى. اما بالنسبه للكبار راه معروف بلا ما يحتاج انني نوصيكم شربوها ودفاو تحت المنطه كالعاده. وقيل كيبان ليا غادي نودعكم لاننا وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا، وما بقى لينا الا نقولوا لكم تهلاو فراسكم، الى اللقاء وصباحكم مبروك والله يشفي الجميع. باي باي.